يا صباح الخير على كل اللي بيتابعني واللي مش بيتابعني وما يعرفنيش. انا لونا. تابعوني على قناتي واعملوا اشتراك وفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. النهارده هنعمل مع بعض كيس بسبوسه الماركيز. في ناس كتير اكيد جربته وعملته، بس في شويه كده تركات بنعملها مظبوطه عشان تطلع البسبوسه تكون مظبوطه، وخصوصا الشربات كمان. يلا بينا. اول حاجه بجيب بقى كيس بسبوسه فيه منه جوز الهند او بدون جوز الهند. انا جايباها بجوز الهند. بجيب بقى بوله كده وبفضي فيها الكيس، وبعدين بضيف معلقه من البيكنج باودر، معلقه شاي من بيكنج باودر، وبقلبهم كده على الناشف. وبعدين بضيف 200 جرام من الزبده، بتفضل تكون سايحه، زبده او سمنه، المهم تكون سايحه بالشكل ده كده، مش سخنه، ما تحطهاش سخنه، تبقى سايحه، ما تبقاش سخنه، وتفضلي تبسي فيها بالشكل ده كده بايدك. الخطوه دي مهمه، ما تنفعش تقليب بالمعلقه خالص. تفضلي كده تعملي فيها بالشكل اللي انا بعمله، اللي انت شايفاه ده كده، لحد ما هتلاقي دقيق البسبوسه كله اتخلط بالسمنه اللي انت حطيتيها كده. ده الشكل النهائي بتاعه. وبعدين اخر حاجه بضيف علبه زبادي. مش طبعا مش شرط زبادي المراعي، لو عندك زبادي بلدي اي نوع زبادي مفيش اي مشكله، بتضيفي الزبادي. المهم تعملي بالخطوات اللي انا عملتها كده بالظبط. عايزه اقول لكم انا بعملها كده بتطلع ناجحه جدا. بجيب بقى صينيه معايا هنا، بدهنها كده بالزبده، وبعدين بنزل خليط البسبوسه عندي كده وبفضل افرده في الصينيه. في الوقت ده بكون مشغله الفرن بتاعي قبليها كده ب10 دقايق عشان الفرن يكون سخن، وبدخلها في الرف الوسط وبسيبها تستوي. انا طبعا بسويها كده، بس عايزه اقول لكم ان انا بسيبها 10 دقايق قبل ما بدخلها الفرن، بسيبها ترتاح. يعني قبل ما دخلتها الفرن وحطيتها في الصينيه بسيبها 10 دقايق بالظبط، بسيبها ترتاح، وبعدين بدخلها في الفرن. دلوقتي هحضر بقى الشربات بتاعي، اللي هو عبارة عن كوباية من السكر عليها كوباية ونص من المية. وبعدين اول ما الشربات يبتدي يغلي معايا بضيف كده عليه حتة زبدة صغيرة ورشة فانيليا، وبس كده. بس طبعا اول ما البسبوسة بتطلع بسقيها بالشربات السخن. البسبوسة وهي سخنة بتتسقي بشربات سخن. ده احسن حاجة، ده بيطلع البسبوسه ناجحه جدا. عايزه اقول لكم كوبايه سكر على كوبايه ونص من الميه بتطلع البسبوسه سكرها مظبوط جدا، وبتبقى حلوه قوي. بص شكلها عامل ازاي، شايفين السمك بتاعها كانك مشترياها من محلات. شكلها حلو جدا، بألف هنا وشفا.